عليك وانت بتعمل عروض على اللعبه. هاي شغل هدايا. هاي بتيجي طبعا برضه المكنسه، تمام. هاي حلو. بتصير تضوي، تطلع اصوات، وبتصير تلم الاشياء الصغيره زي الفلين، بيجي معها قطع فلين وبتصير تلمهم. حلو. اليوم هاي كم اليوم بديش احكي لك 15 ولا 12 ولا 10. اليوم هاي بتصير 9 دنانير. 9 دنانير. طبعا بيجي معها الاغراض كامله، المكنسه والهذا، والمكنسه بتصير تشتغل وبتضوي وبتصير تطلع اصوات وبتصير تلم. عروض اللعبة بمحلات كريم ما شاء الله، عروض مميزة. شوفوا تشكيلة فخمة، شو بخطر على بالكم؟ ألعاب أطفال بتلاقوها بمحلات كريم، العروض موجودة بجميع الفروع.